السلام عليكم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. كنتمنى البنات انا الفيديوهات اللي كنتشارك معكم يكونوا كينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم البنات جيت معكم واحد الوصفه خفيفه ووصفه سهله وسريعه بالنسبه للعائلات اللي كتخدموا. كما كتعرفوا ان العائلات اللي خدامين اللي كتدخلي من الخدمه كتكوني عيانه، يعني ما عندكش الوقت فين ديري شي حاجه هي باغا تاكلي شي حاجه زوينه، ولكن ما عندكش الوقت فين انك طيبي شي حاجه لانها تكون تاخذ الوقت بزاف وفيها تحضيرات بزاف او لا فيها ثاني المقادير بزاف. بالنسبه للوصفه ديال البنات اليوم جيت باش نوجد معكم سباكيتي على الطريقه التركيه، يعني كتجي غزاله واعره في المذاق وحتى المقادير يعني ما فيهاش داكشي غالي. انا المقادير اللي عندي في الدار كلهم هما اللي غادي ندير فيها. الحاجه اللي ما عندكمش يعني تقدروا تستغناو عليها، يعني ما كاينش مشكل. المهم الاهم الحاجه اللي خصكم انكم ديروهم فيها غادي نقولهم لكم، والحوايج الاخرين يعني ما كيكون يعني زائدين اللي عندكم بغيتوا تزيدوهم. في هذه الوصفه البنات الحاجه اللي زوينه ان اللي عندها الوليدات ديالها ما كياكلوش الخضره، هذه فرصه في هذه الوصفه انهم ياكلوا لك الخضره اللي كتكوني دايرها لهم لداخل، لانهم قوه ما كتجي بنينه كياكلوا لك كلشي. خليكم معايا البنات باش نوريكم المقادير ديال هذه الوصفه. الوصفه البنات كما كتلاحظوا معايا انا غادي نحتاج الخضره كما كتشوفوا معايا هنايا. الخضره اللي غادي نحتاج لهذه الوصفه البنات انا غادي نحتاج البصله، غنحتاج جوج ديال المطيشات، وغنحتاج نص ديال القرعه. بالنسبه كما قلت لكم دابا عاد يعني الدراري اللي ما كانش كياكلوا لكم الخضره هذه فرصه انهم ياكلوها لكم. هنايا دايره فلفله خضراء، فلفله حمراء، ودايره هنايا الشامبينيون. بالنسبه اللي كما قلت لكم دابا عاد البنات المقادير اللي ما عندكمش اولا اللي ما عندكمش في الدار، يعني بالنسبه للشامبينيون ما عندكمش ما ديروش، ديروا غير الخضره فلفله حمراء والفلفله الخضراء. غنحتاج هنايا شويه ديال القزبر والمعدنوس، غادي نحتاج هنايا شويه ديال الثومه محكوكه هكايا كما كتشوفوها. غادي نحتاج ضروري المطيشه ديال الطاس او مطيشه ديال الحك. غادي نحتاج الزيتون اللي بلا عظم، وغادي نحتاج هنا بالنسبه للعطريه البنات انا دايره راس معلقه ديال البزار، راس معلقه ديال الكمون، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال التحميره، ومعلقه ديال الخرقوم، والملحه بطبيعه الحال ما نساوش الملح. هنا كما كتشوفوا معايا البنات انا كناخذ ديك البصله ديالي، يعني كتاخذوا البصله كتشلضوها عاديه كما كتشوفوا، من بعد كنولي ناخذ الفلفله حتى هي كنشلضها. يعني حاولوا انكم ديروهم يعني مرصويات صغارين. بالنسبه للناس اللي وليداتكم ما كياكلوش لكم الخضره حاولوا انكم ديروهم يعني يعني قطع صغيره. من بعد غادي نكمل هذيك البصله ديالي، غادي نبدا نقطع الفلفله ديالي، غادي نقطع هذيك القرعه حتى هي، وغادي نبدا نديرهم فوق يعني المقله اولا المقله ديالي اللي كتكون سخونه. كنزيد فوقها شويه ديال الزيت وكندير شويه ديال الملحه بطبيعه الحال باش نقلي هذيك الخضره ديالي كامله. فوالا كما كتشوفوا معايا. المهم غادي نكمل انا بهذه العمليه حتى نسالي هذيك الخضره ديالي كامله ونشعل عليها البوطه نقليها مزيان، وغادي تشوفوا معايا التتمه. كما كتشوفوا معايا البنات يعني انا قطعت ديك الخضره ديالي كامله يعني قطع صغيره، ودرت معاها شويه ديال الزيت شويه ديال الملحه بطبيعه الحال باش ديك الخضره ديالي كتقلى ليا في الملحه باش كتجي يعني بنينه اكثر. في نفس الاثناء انا كما كتشوفوا معايا كنت حاطه يعني كاسرونه دايرها فوق النار ودايره فيها الماء والملحه وشويه ديال الزيت اللي من بعد زدت عليها ديك السباغيتي ديالي.
اولا لي بات طويله، انا كنخليها طويله، بغيتو تقطعوها وسط النص كاين بزاف البنات اللي كيختيروا يقطعوها، المهم هذاك كيبقى اختياري. من بعد غادي نقلي الخضره ديالي حتى تتقلى مزيان، حتى تتهبط باش هذيك العطريه ما كتحرقش. ومن بعد لي بات ديالي كنسلقوها حتى هي ما كنخليوهاش طيب بزاف بزاف، كطيب غير شويه باش من بعد ملي نديرو مع هذيك الخضره نزيدو نقليوها اكثر باش طيب. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا انا كناخذ دوك لي شامبينيون ديالي، يعني كنقطعوهم يعني رقاقين، ما كنقطعوش غلاض. بالنسبه للتقطاع ديال الحجم كديري اللي بغيتي نتيا، انا قطعتهم هكا طوالين، تقدري تقطعيهم كاريين الا كانوا الدراري ما كيبغوش ياكلوهم ليكم باش ما يبانش ليهم. بالنسبه للشامبينيون كما كتشوفوا معايا البنات انا خليتهم حتى الاخر، ما كنديرهمش في الاول باش ما يبقاو دوك الفوائد ديالهم. والشامبينيون راكم عارفين انه كيطيب دغيا دغيا، ما محتاجاش ديريه يعني وقت طويل باش يطيب ليك. من بعد انا من غنسالي داك الشامبينيون ديالي غادي ناخذ الزيتون ديالي اللي ضروري كيكون بالعظم، حتى هو كنقطعو يعني قطع صغيره، يعني كنقطعو رقيق ما كنقطعوش غليظ، وكنحتفظ به في الجانب لان كما شفتوا الزيتون راه كيكون يعني ما محتاجش طيبيه. يعني انا تنطفي البوطه عاد تنزيد الزيتون، غادي نزيد الشامبينيو دابا كما كتلاحظوا معايا هنا في المقله هي بدات طابت ليا ديك الخضره بدات تطيب، غادي نزيد فوقها الشامبينيو، غادي نخلط شويه ونزيد العطريه صافي، وكنخليهم واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق حتى كتقلى ليا هذوك لي شامبينيو مع الخضره والعطريه اللي زدت صافي. ونطفي عليه، نطفي عليهم البوطه ونزيد داك الزيتون ديالي. وما تنساوش البنات ما تنساوش خصوصا ان ما تنساوش مطيشه، يعني انا كندير مطيشه لاصوص 3 المعالق ديال مطيشه اللي كنديرهم في المقله، عاد كنزيد حتى لي بات كنزيد فيها المطيشه هكا. عندي بغيتو ديروا مطيشه ديال طاس اللي بغيتو تحكوا مطيشه، انا عندي هذيك ديال القرعه، غادي ناخذ 3 حتى 4 ديال المعالق على حسب الكميه اللي عندكم نتوما ديال السباغيتي وصافي. يعني انا نتوما كما كتشوفوا انا كنحرك سباغيتي ديالي نخليها حتى طيب ليا مزيان، المهم ما طيبش بزاف بزاف، خصها تبقى شويه شاده راسها. ومن الخضره ديالي ملي غدا طيب ليا مزيان غادي نزيد العطريه كما قلت لكم والمقادير اللي بقاو عندي. كما كتشوفوا معايا البنات هنا الخضره ديالي طابت ليا دابا، يعني زدت هذاك لي شامبينيون حتى هو يعني خلطته معها دغيا طاب. شامبينيون ما كيحتاجش العافيه كما كتعرفوا كاملين. غادي نزيد فوقها هذيك الخضره هذيك العطريه ديالي، غادي نزيد القزبر والمعدنوس، وغادي نزيد هذيك مطيشه ديال الطاس اولا ديال الحك اللي عندي. بالنسبه لي بات كما كتشوفوا معايا حتى هي راها طابت. حاجه وحيده ما قلتهاش لكم البنات في الفيديو، ان لي بات الماء اللي درت ليها فيها ما وليتش عاود زدت الماء اخر، هذاك الماء هو اللي طابت به، ما عاودتش سقطرتها وما حيدتهاش، يعني كتنشف ليا مزيان. كنحاول انها تكون نشفت من الماء، عاد نزيد فوقها هذيك الخضره ديالي اللي كتكون مع العطريه، وكنزيد الزيتون حتى هو صافي. كنخلط الكل صافي وكنخليوها على جنب يعني تبرد شويه لي بات ديالنا صافي. وغادي نزيد فوقها هذيك الخضره ديالي اللي مشرمله والزيتون ديالي وغادي نخلط مزيان. وهنا كما كتشوفوا معايا البنات هذا هو الطبق يعني اولا الشكل النهائي ديال لي بات ديالنا اللي كتكون بالخضره، يعني كتجي ريحه رائعه. انا هنايا درت لها شويه ديال الزعتر من الفوق، يعني راكم عارفين لي بات كتجي معاها بزاف يعني المذاق ديال الزعتر فوالا. المهم يعني الدراري يعني كيبغوها بزاف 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 وكتجي يعني واعره في المذاق. يعني كنتمنى البنات ان الوصفه ديال اليوم يعني تجربوها وتخليو لي التعاليق ديالكم كما ديما. كنشكر كاع البنات اللي التحقوا بيا بالقناه ديالي، وكنشكر كاع البنات اللي كتصيفطوا لي ميساج، كنشكركم على التشجيعات ديالكم. بالتشجيعات ديالكم هما باش كنقدروا نزيدوا لقدام وكنعطيكم شي حاجه
اللي كتستافدوا منها. هذا هو الاهم البنات، يعني انكم تستافدوا. المهم الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم كنتمنى انكم تبارطاجيوها وما تنساوش ديروا لايك، والى فيديو لاحق ان شاء الله. السلام عليكم وخليتكم على خير.